للكراده هنا حبيبي. وقف! وين رايح؟ انزل انزل. طفي طفي طفي. شو تريد؟ ارد اناشد. لك بابا دوامي خلص، لا عندي مصور لا عندي مايك. دوامك خلص، المناشدات ما خلصت. يا اخي الشارع فارغ، بعدين من راح يوقف يلطم وياك؟ يا ناس يا عالم اريد اناشد، يا ناس تعالوا. ما عندي مايك. انطي مايك، انطيني موسيقى. مناشداتك شنو؟ يا اخي اكو هواية عادات نعيش بيها وكلها غلط. مثلا من واحد يطب المكان وتطفى الكهرباء راسا، يطلع له واحد ظريف يقول له ها ابو رجل الخضراء، نقعد عن الشيخ زايد بعد ما تطب البرج خليفة، وانت لا غسل لوقي وتقول يلا نور وجهي كافي، تمشي اغسل وجهك بالبداية. الريمون مال ال satellite من يخلص ال battery مالته ماكو داعي تفتح الريمون مال التلفزيون وتحوله بالريمون مال satellite، بعد فد مرة حول له كله وتبرع له الدم. وبعدين هو battery 2 بربع، والله 2 بربع، يخلص ال battery تعضعضه وتدقه بالجاكوج وتحميه على الطباخ وتخليه بالفريزر. ادري لازم داعش بالساحل الايمن الخاطر الله. الله يساعدك الله يساعدك. يا اخي ما يصير هيك. انت صديقي من اجي اخذ رايك بشغله ماكو داعي من اسالك تقول لي شو رايك بهاي السيارة؟ شو رايك بهاي البنية؟ دا تقول رايك لو احترق صبعك. وانت الاخ من تنزل حداد بالفيس ابوس ايدك ابوس ايدك اكتب اسم المرحوم، ادري راح نحسده مثلا قول اسمه وانفضها. حقك. وانت عين الخطار من تجي ماكو داعي تسلم ساعة ونص، شلونكم؟ شلونكم بعد؟ شكو ماكو؟ بعد شكو ماكو؟ ادري دا تسلم لو توزع مقبلات، شكو ماكو؟ حمص بطحينه، تبوله، يا اخي سلم وانفضها. تأذي حقك، والله حقك تأذي. ابوس ايديكم، القنينه مال الغاز من تخلص، ماكو داعي تدعبلها وتفركها وتحطها بالماء الحار، بعد فد مرة سوي لها مساج وسبحها بالليفه والصابون، واخرجك ليفه بالصابونه فد مرة كلها نعيمه. بعدين عيني انت من تشتري كارت مال موبايل وتعبيه ماكو داعي تضمه بجيبك، قابل راح يوقفوك بالسيطره ويقول لك هويتك وين؟ والكارت اللي عبيته قبل شوية وين؟ يا اخي ذبه للكارت، ذبه محتفظ فيه، ادري صوره صاحبتك هو ذبه. وانت عين الشاب الظريف اللي مسوي شواربك بالجل، عندك علم صاحبتك بالتليفون وسميتك ساره؟ عندك علم؟ عندك علم صاحبتك بالتليفون وسميتك ساره؟ واخر شيء اقول للبنيه من تقعدين بالبيت وتحكش رجلك ماكو داعي تقولين هلا وحبيبي ذكرني، لا هذا الوسخ اللي برجلك مو حبيبي ذكرني. هد اعصابك هد اعصابك هد اعصابك. يلا عيني يلا يلا ورانا طريق طويل يلا. انت بالصندوق يا رجال، يلا شكرا جزيلا غاث، شكرا جزيلا. يلا اصعد اصعد ابوي اصعد بسرعة، اصعد اصعد.